يهدي من يصلح ويؤتي كلماته الأرض نعيم الرحيم. أحمدك حمد الحامدين وأشكرك شكر الشاكرين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله عز وجل بلسان عربي مبين، وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث، لأني عربي والقرآن عربي ولسان أهل الجنة عربي. أحبتي في الله وأساتذتي الأعزة والضيوف الكرام، إني أتمنى أن ألقي أمام حضراتكم بضع كلمات حول مشاعري وانطباعاتي عن الدورة التدريبية للغة العربية التي قامت بها الجامعة الفاروقية المقر الثاني. أحبتي في الله، لا شك إن الجامعة الفاروقية أول جامعة غرست شجرة طيبة لتعلم اللغة العربية في شبه القارة الهندية، وهي أول جامعة أسست طرقا وأساليب مختلفة لتعلم اللغة العربية، منها الدورة التدريبية للمتخرجين والمعلمين. بصراحة نقول إنا كنا صفر اليدين إذا توجهنا تلقاء هذه الجامعة، ورغم ذلك نحن درسنا ودرسنا منذ سنوات عديدة الكتب العربية وفي المدارس العربية الإسلامية، فلما بدا لنا هذا الضياع والتقصير فتوجهنا إلى تلقاء هذه الجامعة، فوجدنا فيها بيئة طيبة ممتعة، والدروس المقررة محتوية على متطلبات مهمة ومقتضيات رئيسة مشجعة على حب اللغة العربية وهمة عالية وسمو غاية. إن هذه الجامعة الفاروقية كلمات الثناء لا توفي حقها، تعجز حروفي أن تكتب لها الثناء، بل نقول في قلوبنا نجد الثناء والحب لك. وهؤلاء الأساتذة المشفقون البارعون لا يرضون من الأمور إلا أعلاها، هم أولو العزم والهمة الذي علمونا فأحسنوا تعليمنا، أدبونا فأحسنوا تأديبنا، شجعونا فأحسنوا تشجيعنا، فكانت النتيجة جرت ألسنتنا وأقلامنا على الكتابة والتحدث. فيا من عندهم قضينا أجمل لحظات عمرنا، فيا من عندهم قضينا أجمل لحظات عمرنا، أنتم خير المحسنين إلينا، خدمتمونا بكل رحابة صدر وطلاقة وجه، فلكم الشكر، وأنتم تعيشون في قلوبنا، وأنتم تعيشون في قلوبنا وروحنا دائما. وأخيرا أقول مني سلام على من لست أنساه، مني سلام على من لست أنساه، إن غابوا عن العين القلب مأواه. والسلام.